جينا على كاسكو، على المحل هذا اللي بالجملة، نجيب كم غرض، صح؟ شو كم غرض بصراحة؟ احنا بس نجيب فستق حلبي. بابا احمد بيقول نجيب عرباي فكرك، بدناش الا كيس واحد، قلت له واحد اختيار، تعرف واحد يعرف جد؟ فبقول ابو احمد نجيب ولا ما نجيبش؟ بقول له والله الواحد ما بيضمن يعني. انا المفروض قلت لك بدناش عرباي. طب هلا تحمل الاغراض في ايدك يعني؟ لا، احنا جايين عشان غرضين، صح؟ اه صح. بلشت تفتر راسها شمال يمين ما. بدي اتفرج، هي الفرجة ببلاش، بدفعوناش مصاري على الفرجة، الله يسامح. طيب نجيبوا قواي حلوين والله. اه والله هات اتفرج انا وياك، انا بكيف قوايهم وعندهم ماركات لقدام. انت تعال نتفت تتسرعش لقدام بكيف. شفت وحدة محملة تتهورش. ايوه والله عندهم اشياء، عندهم. كنت حكيت بدك مكنسة هذيك اليوم للمحل، صح؟ بدي، بس انا قلت من شو اسمه اونلاين. هون عليها بتضلها عليها كفالة طول العمر، بعد 4 سنين 10 سنين بترجعها بتحط لهم اياها. مش زي هاي. لا مش زي هاي، بس بقول لا لا بدنا، انا بايدك بدنا هذه، بدنا. بدي اروح ابقى ادور انا على محل. هلا بدي اخذ يتفرج على الاواعي يا ابو احمد. طب نشوف اول شيء اللي جينا عشان شو احنا جينا عشان شو صحيح؟ بدنا نشوف الهاي. طب بنلاقي. لا لا طلع علي، بدنا نتطلع بس بدنا نتفرج. طلع هي حاطين غالي شوي، بعدين أنا شفت ناس حاملين اغراض كثير، فشكله في عروضات. انا علي في ثلاث. والله في عروضات عندهم. شو خصنا انا في هاي؟ انا اتفرج على العروضات فرجيكم. انا احمد حكى بدوش يشتري على فكرة ولا اشي، هو اللي حكى بديش اشتري، بس اطلعوا صار. انا مش راح افتح تمي ولا بكلمة ولا اقنعتني. صدقوا انا كله بس وقفت بقول له شو رايك، بس ما خدنيش 30 ثانية اقول له شو رايك. بس طب اتفرج هدول البنطلونات محلاهم، هدول بجننوا الشرطات. ها هذا جاب على فكرة. بعرف ما انا بدك، وهدول كويسين. انا بلبس شورتات، لو بلبس بشتري. هاد زي هذا البنطلونات محمد بلبس، طلع زي هدول. هي بجنن، امسك. هذا كات. بجنن هي. heavy duty هذا الشورت. ما هو بده محمد 33. خدي له. في 33 محمد، 33 خصر بجننوا. كات بعدين. جنن حلو حلو، بدهم زي هيك للشغل. وبيحتملوا دعك، ناخذ لهم للولاد. يلا.